يوميات شباب العمارة تقدم لكم. اليوم ينجح واذبح له جريدي. بابا، السلام عليكم. هلا باباتي، هلا ابوي، هلا ابوكم. صريحوا صريحوا. لا، في عندي اخوان. لا، مو هذا هو، مو راسي تشبه اختي سعاد، بطنه تشبه مدينة بغداد. وانت ما شاء الله، اول ما اشوف مجتمع يحكي، اول ما اشوفه بكتور يمشي جي انت. بابا. شنو؟ شو اقول لك؟ شو شو؟ راسم. راسم صدق عود؟ اي والله راسم. هذا اللي كله. راسم وراسي وجعني. لا، راسم لا جبس. ايش قال لك هو؟ ايش قال لك المدرس؟ قال لي بمن تشتري اوارق الحلال. شلون؟ قصدي بمن تشتري اوارق الحلال. ها، اخواتك الحلال بما تشتري؟ بما تشتري؟ طب عمامك تشتري عمامك. ولك عمامك بفتح عادي، بس يجيك بما تشتري؟ تبغى مضي؟ تبغى غبي؟ اي لو يضحك هو انت مو انجليزي. شوف، ها انت طلق ابن طلق، يا صخر يا ابن صخر، انت بس تعرف، بس تعرف. كون ابني هسه يكون يجيب الشهادة معدل، ابني معدل، ادري بيه هسه يجيبها. اول شلون؟ هلا ابويا، شنو كرشك؟ شنو هذا؟ شو سنة يجوز؟ شو سنة يجوز؟ ما شاء الله، ما ابنك كرشك راح يسجل الاول. لا لا. لا والله، سمعت منك. فاتحة يا خاطر الله، شنو الشهادة والله؟ والله انا راسم. كلها حمر. اي، ما احب الحمر. تحب الحمر؟ طار طار طار، هذا شعار، ادري ايش قال لك والله؟ قال لي انطلق جيب له البيض. بس لا تجيب. لا ابوي، انا قلت له البيض والبيض ما تحسبه. ولك زمان، لك شلون البيض؟ تبغى سوالفتي؟ طيح الله حظك يا مطي ابن كمل ابن المطي. زمان، انا راح اموت، انا راح اموت. انت بس ادعي وانا اقول امين. ولك زمان، لك زمان. انا ابني كل سنة راسه، كل سنة راسه. الله اكبر، الله اكبر، يا رب يكون ينجح، يكون هاي السنة ينجح. تفضل تفضل، يا الله يا الله يا الله. ابوي هلا، ابوي هلا، ابوي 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 ابوي. شنو؟ ها هو شنو؟ نجحت نجحت. صدق؟ وروح ما تبني وراي. كذي وانا الله الله راح اموت. راح، بس لا تتاخر.